بداية أتوجه بالتحية للمتابعين عندي بهذه القناة المتواضعة، وأطلب منكم إذا تفضلتم تفعيل زر الاشتراك والمتابعة لكي يصلكم كل جديد. دائما في إطار التفاعل مع التطورات التي تشهدها الحدود الجزائرية الليبية، أظهرت أشرطة فيديو وصور تداولتها حسابات جزائرية وليبية وصول قوات عسكرية ليبية تابعة للواء المتقاعد خليفة حفتر إلى نقطة تماس الحدودية التابعة للجزائر. يأتي هذا في الوقت الذي تشهد أو يشهد فيه الجنوب الليبي على مقرب من الحدود الجزائرية في الآونة الأخيرة عملية حشد عسكري غير مسبوق بين قوات حكومة الوحدة الوطنية في طرابلس وقوات اللواء المتقاعد خليفة حفتر. هذا الأمر يثير قلقا لدى السلطات الجزائرية، خاصة فيما يتعلق بتحركات قوات اللواء حفتر. الجزائر أبدت قلقها بشكل واضح في وقت سابق عندما استدعت سفير ليبيا لديها وأخبرته على لسان وزير الخارجية أحمد عطاف بخطورة الوضع وتداعياته على الجوار، داعية الأطراف إلى وقف كل مظاهر العسكرة التي تفتح باب الاقتتال بين الفرقاء.